تصريح زيدان المفاجئ عن فينيسيوس. كشف زين الدين زيدان المدرب السابق لريال مدريد عن ثقته الكاملة في فينيسيوس جونيور منذ بداياته مع الفريق الملكي، ونفى زيدان كل الشائعات التي تحدثت عن رغبته في بيع اللاعب أو التخلي عنه في بداية مسيرته. وقال زيدان إن فينيسيوس كان في 18 من عمره عندما انضم إلى الفريق، وكان يراه مستقبل ريال مدريد منذ ذلك الوقت. وأضاف أن ثقته باللاعب لم تتغير أبداً حتى في الفترات التي لم يكن يشارك فيها بشكل أساسي. وأوضح أن عدم مشاركته أحياناً لم يكن بسبب فقدان الثقة، بل بسبب أدوار اللاعبين واختيارات المباريات. وأكد زيدان في ختام تصريحاته أن فينيسيوس ما زال في مرحلة التعلم والتطور، ويملك إمكانيات كبيرة تؤهله ليكون من أهم نجوم ريال مدريد في المستقبل. وفي سياق يعكس ثقة ريال مدريد المستمرة في مواهبه الشابة، شهدت الساعات الماضية لحظة مميزة للنجم التركي أردا جولر، حيث وصل جولر إلى 100 مباراة بقميص ريال مدريد بعد مشاركته أساسياً في الفوز على بنفيكا بنتيجة 2-1 في إياب ملحق دور 16 من دوري أبطال أوروبا. ويعد هذا الرقم إنجازاً مهماً في مسيرة اللاعب الشاب الذي انضم إلى الفريق الملكي في صيف 2023 وسط توقعات كبيرة من الجماهير. وعقب نهاية المباراة، حرص رئيس النادي فلورنتينو بيريز على تهنئة أردا جولر بشكل خاص، تقديراً لوصوله إلى 100 مباراة مع الفريق في جميع المسابقات. ولم يكتف بيريز بالتهنئة، بل قام بتكريم اللاعب ومنحه القميص التذكاري الذي يحمل الرقم 100 في لافتة مميزة تعكس ثقة الإدارة في مستقبله مع النادي. وتعد هذه الهدية هي الأولى التي يحصل عليها جولر من رئيس ريال مدريد منذ انضمامه إلى الفريق، في رسالة واضحة بدعم النادي لمواهبه الشابة. رسالة قوية من داخل ريال مدريد تؤكد أن النادي لا يراهن فقط على النجوم الحاليين، بل يواصل بناء مستقبل الفريق من خلال دعم المواهب الشابة مثل أردا جولر وكاريراس. إذا كنت مدريدياً حقيقياً، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لتصلك كل الأخبار أولاً بأول.